6 اسباب مختلفة للكحة الجافة او الكحة الناشفة. يعني 6 علاجات مختلفة حسب السبب بتاع الكحة الجافة او الناشفة. يعني اللي ينفع ليك مش شرط ان هو ينفع لغيرك. هنعرف ايه هي العلاجات المختلفة دي حسب الاسباب المختلفة للكحة الناشفة النهاردة. اول حاجة هنعرف ايه هي الكحة الجافة او الناشفة. هي الكحة التي لا يصاحبها خروج بلغم، بيسموها احيانا اليوزلس كف او كحة بدون فايدة، لان المفروض ان الفايدة الرئيسية للكحة هي اخراج اي بلغم متراكم داخل الصدر وتنظيف مجرى الهواء. لكن في حالة الكحة الجافة بتبقى كحة كده ما بتخرجش حاجة. ايه هي اسباب الكحة الجافة وايه هي العلاجات المختلفة؟ اول حاجة، اشهر حاجة من اسباب الكحة الجافة هي الربو او حساسية الصدر. العلاج الرئيسي بتاع الكحة الجافة في الحالة ديت هيبقى علاج البروتوكول العلاجي لحساسية الصدر حسب كل شخص ماشي على ايه. يعني مريض الحساسية في انواع مختلفة من الحساسية، كل حساسية بيبقى ليها بروتوكول علاجي. فهنا علاج الكحة الجافة هو علاج الحساسية اللي المريض ماشي عليه، اللي هي موسعات الشعب الهوائية، البخاخات والإقراص، وجلسات الصدر أحيانا. تاني سبب من أسباب الكحة الجافة هو التهاب الحلق أو احتقان الحلق. بيبقى فيه إحساس زي الوخز أو الدبابيس في الحلق، ده بيهيج الكحة. هنا العلاج هيبقى إيه؟ هيبقى علاج التهاب الحلق، يعني استحلاب أو غرغرة. من أفضل الحاجات في الموضوع دوت البرونشكام استحلاب، او الستريبسلز استحلاب. من الحاجات برضو اللي بتجيب نتيجه كويسه في النوع دوت الايفيبرونت شراب. تالت سبب من اسباب الكحه الجافه هو اشهر سبب، هو بعد نزلات البرد الفيروسيه. في الغالب نزله البرد الفيروسيه بتبدا بكحه ببلغم. في اخر الدور بعد ما يبدا الجسم يتعافى من الدور، بتحول الكحه الجافه في الغالب الكحه البلغم، الكحه المصحوبه ببلغم بتحول في الغالب لكحه جافه، نتيجه لايه؟ ان لسه المجرى النفس او الممرات الهوائيه فيها تحسس شويه من بقايا الفيروس. هنا العلاج هيبقى ايه؟ هيبقى حاجه مضاده للتحسس دوت مع حاجه مهدئه للسعال. الحاجات المضاده للتحسس زي الهيستازين، زي الزيرتك، زي الفاستل، شرب او قراص حسب السن، مع اي مضاد للسعال زي السيلجون او النوسوسيل او التوسيستوب. هنا هنلاحظ ان على عكس الكحه اللي فيها بلغم اللي قلنا ممنوع فيها الزيرتك والفاستل والهيستازين، ممنوع فيها ادويه الحساسيه عموما. هنا هو العلاج الرئيسي او العلاج الاساسي هي علاجات الايه المضاده للحساسيه دي. رابع سبب من اسباب الكحه الجافه الافرازات الخلفيه للانف، ودي في الغالب بتبقى ظاهره قوي او بتبقى موجوده مع مرضى حساسيه الجيوب الانفيه. بتظهر اكتر والمريض مستلقي او نايم، لان الافرازات الجيوب الانفيه هنا، الجيوب الانفيه هنا وهنا وهنا، الافرازات كلها بتتجمع وتنزل عن طريق النوز او الانف. في الوضع الطبيعي والشخص واقف بتنزل طبيعي على الانف بتاثير الجاذبيه. لكن المشكله اما الشخص بيبدا يخش ينام او يستلقي على ظهره، بيبدا الافرازات تتجمع على الحلق فتهيج معاه الكحه. هنا العلاج الرئيسي ايه؟ مش هيبقى مضاد للسعال، وان كنا ممكن نستخدم مضاد للسعال، بس لو استخدمناه لوحده مهما تاخد في مضاد للسعال او مهدئ للسعال مش هيوقف الكحه نهائيا. فهنا العلاج ان احنا نوقف المشكله اللي فوق، نوقف الافرازات اللي داخل الجيوب الانفيه اللي هي عامله افرازات خلفيه بتنزل على الحلق وعلى فالعلاج الرئيسي هيبقى تسليك الانف سواء اطفال او كبار، مع البخاخات الانف بتاعت حساسيه الجيوب الانفيه واقراص الحساسيه. كده اخدنا 4 انواع. النوع الخامس او السبب الخامس من اسباب الكحه الجافه هو ارتجاع المريء. ارتجاع الحامض من المعده للمريء بيهيج بعض المستقبلات في المريء اللي بدورها بتهيج الكحه الجافه. هنا الشخص ممكن يبقى الموضوع ده بقاله معاه شهر او اكتر او اقل، وعمال ياخد في علاجات الكحه الجافه ومش جايبه معاه نتيجه، رغم ان مجرد ما بياخد علاجات المعده وعلاجات التهاب المعده زي الاوميز او الانتودين ومعاه حاجه للغثيان او الترجيع موتيليوم او جاروبرايد، الدنيا بتحسن جدا. فده اللي انا باكد عليه، ان هو علاج السبب بيفرق جدا في سرعه العلاج وتحسن الكحه الجافه. اخر سبب من اسباب الكحه الجافه اللي هو السبب السادس هو
بعض ادويه الضغط. وهنا بقى المريض بيبقى جاي بكحه جافه بس ما عندوش اي عرض من اعراض البرد، يعني هي مجرد بس ان هو بيشتكي من كحه جافه بس. مجرد ما نعرف ان المريض عنده ضغط او بياخد علاج للضغط، بنسال على الادويه اللي بياخدها للضغط. لو بياخد حاجه من مجموعه اسمها ايس انهبيتورز، اللي هي زي الكابوتين او الايزابريل او الترايتيس، وفي حاجات تانية كتير، اي نوع من الانواع ديت وارد جدا ان هو يكون هي سبب الكحه الجاف. هنا العلاج مش ان انا اخد حاجه للكحه، العلاج ان انا اوقف السبب، يعني هوقف النوع ده من الادويه اللي هي بتهيج الكحه الجافه، ويرجع للطبيب المعالج اللي مظبط له الضغط يحوله لنوع تاني من الادويه اللي هي ما بتاثرش على او مش من اعراضها الجانبيه الكحه الجافه. ومش عايز اطول عليك اكتر من كده. لو في تعليق او في اي تعليق على الفيديو سيبوه لنا في الكومنتات تحت. الفيديو الجاي ممكن يبقى عن الانيميا او القولون، لو تفضلوا حاجة معينة اكتبوا لنا برضو في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.